بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. فنواصل درسنا في هذا الكتاب في باب الاستثناء. واستثناء لنا باب الاستثناء يتوسنا ونيتنال. قال الناظم رحمه الله: وانصب إذا ما قدم المستثنى تقول هل إلا العراق مغنى. بدي نظم لا نقولت ميوركو ينورالو ميتشمرو ينورالو بلنا هل إلا العراق مغنى. طيب يتتعالى نقرال تام بفيد انجد استثناء تامونو غير الموجب كهنا وإن يكون فيما سوى الإجاب فأوله الإبدال في الإعراب مع جواز النصب على الاستثناء يترجح الإبدال ملون أصلفنا أهون دقمو يزا محترزن سنقرون. وانصب إذا ما قدم المستثنى ما انقدك إذا بهلا فإدانات قاعدة تزاد بلنا تقول هل إلا العراق مغنى. يشير شارح ملو الناظم على تاتشون إلى أن محل جواز الإبدال في التام غير الموجب نوملو الغير الموجب نوملو إنان غير لاي على الليل يلم طيب ليلا بوتالين من أوريهنا. فلزب الزهم تقوم تناظم إلى أن محل جواز الإبدال في التام غير الموجب إذا لم يتقدم المستثنى على المستثنى منه. مستثنى كمستثنى منه قال تقدمنو إبدالو مبقى بوتالو. فإن تقدم مستثنى كمستثنى منه تقدمه كمتع امتنع الإبدال. إبدال من هنا لا كلا ووجب النصب على الاستثناء. باستثناء على بتشا منصب قد إلا يذكر الفاكهي في كشفه هنا لمن إبدال يتكلكلبت وجه باستثناء منصب قدتا يهونبت وجه إلا سلم يناقروا ليلا بوتالي لنفلقوا سلم منشل تكرت ما درق ياسفلقان. شاهد سيامته كقوله وما لي إلا آل أحمد شيعة وما لي إلا مذهب الحق مذهب. هذا انجدي صاحب الشاعر ما لي لني لنيم ماله إلا آل أحمد النبي صلى الله عليه وسلم بتسبوت جنجي شيعة أنصار أعوان اللنيم. وما لي إلا مذهب الحق مذهب تككل هنا مذهب انجل إلى مذهب اللنيم سيل انجدي آلة تقدم استثناونه مذهب تقدم مذهب ملو مجرش علينا شيعة ملو نبر مستثنى منه مستثنى كمستثنى منه قدمه سلمتع من التعين ليالنا نسب التعين حكمون وهم علون من يرقالوا بيالله يحبه إذا قالوا لا نستعجل. فلازم مثاله هلم أبيت في الصدر والعجز أجنتنا إلا آلة إلا مذهبا. ومنه ما مثل به الناظم منه مالت مما امتنع فيه الإبدال ووجب فيه النصب ناظم ويمتت في قوله تقول هل إلا العراق مغنى. متنم لا إن سلفنه لأننا منوريا وإن مكة كعراق لا إلا منهم ملوت استفهام بيون يتفلقوا استفهام إنكاري سلونا في معنى النفي نوبلنا. لذي سويه بصري ناتب لنا البصرة نبالا كبابي هنا يقري على ينبر من وروت بلنا الحريري. أصله إيه هل إلا العراق مغنى أصله هل مغنى لنا إلا العراق. فلازم ما أنت تعلم مالتنا كذا تركي هل إلا العراق مغنى سن من كرتوال لنا إلا واضح. سلزا هون هل مغنى لنا مبتدأنا خبرنا مغنى مبتدأ ياو في معرض الاستفهام سلامتا لنا خبر إلا العراق مستثنى
አሁን አስሉ ተርኪብ ላይ ነስቡም እንትኑም ይቻላል ነስቡም ኢብዳልም ይቻላል ያው ራጂሁ የትኛው እንደሆነ አሳልፈናል ግን አሁን አለው ላይ ኢላ العراق ስለተቀደመ ምንድን ማድረግ አይቻልም ኢብዳሉ ይከለከላል هل مغنى لنا الا العراق እዚህ ላይ ኢራቅ ይቻላል معناውን ሲሸርሑልን يقال غني بالمكان كرضي وزن ማለት ነው معناው ማለት አይደለም رضي يرضى እንደሚባል من الباب الرابع غني يغنى ይባላል اذا اقام به በዛ ቦታ የተቀመጠበት የኖረበት ጊዜ غني بالمكان ይባላል ስለዚህ هل لنا مغنى الا العراق ማለት ለኛ መኖሪያ መቀመጫ ከኢራቅ ሌላ አለን ወይ የለንም ነው والمعنى هل لنا منزل الا العراق وانما امتنع الابدال بهو ያልኩት እንግዲህ ابدال እዚህ ተርኪብ ላይ مستثنى كمستثنى منه ቀድሞ ሲመጣ في الكلام التام غير الموجب باستثناء ما نصب يتعين وابدال يتكلكلበት አሉ لان التابع لا يتقدم على متبوعه بدل ማንን ይከተላል ያጀባ ተዋቢዕ ይመጡልናል ባባ አላችሁ ሙብደል منهን ይከተላል አሁን ሙብደል منه ምን ሆኖ መጣ ተአخሮ መጣ ስለዚህ መትቡዑ ተአخሮ ታቢዒ ተቀድሞ ስለማይመጣ ስሙ ይቀየራል ያጀባ ምን ይያልነው ነው ይሄንን በደል ታቢዕ አልነበር ምንለው ቀድሞ ተመጣስ የጠራነው ተስሚያው ራሱ ሊመጣ ስለማይችል ታቢዕ መትቡዑን ስለማይቀድም ነው ኢብዳል የተከለከለው አሉ ሌላ ግር መንገዳቸውን استطرادا مسألة ሲያመጡ واما اذا تقدم المستثنى على صفة المستثنى منه እናንተ ላይ እንግዲህ እዚህ ላይ ትንሽ የምትጽፉትን ነገር ሊኖር ይችላል ልብ ብላችሁ ታዳምጣላችሁ مستثنى واما اذا تقدم المستثنى على المستثنى على صفة المستثنى منه እንግዲህ مستثنى منه ቀድሞ መጥቷል واضح مستثنى تأخر መጥቷል ግን بين المستثنى منه والمستثنى من دل لماطانه ወደፊት የምናየው واما اذا تقدم المستثنى على صفة المستثنى منه እንግዲህ مستثنى منه موصوف ነበር ቀድሞ መጥቷል واضح مستثنى تأخر መጥቷል ግን مستثنىና مستثنى منه መካከል ምን ገባ صفة ገባ طيب ወይ مستثنى موصوفنا صفة مكاكل قبة إذا تقدم المستثنى على صفة المستثنى منه كتقدم له مستثنى كمستثنى منه صفة تقدم ومتى نحو ما جاءني زي إن أنت زايد المسلم ما جاءني أحد إيه مستثنى منه يبالال أحد إلا زيد من يبالال له مستثنى يبالال كمستثنى منه من النبر متأخرنا جن خير منك خير يا الله يمثلني من أنت لا يفهم ما جاءني ملو لا من النبي لا أنت نسخ وندسنا ملو مثلا ما جاءني من أحد ما جاءني أحد من يلم إلا زيد خير منك إيه خير من قد هي من صفتنا ويالنا نعم يا مستثنى منه يا أحد صفتنا أحدنا صفة مكاكل ما نقبته متى مستثنى كمستثنى منه تأخر ونبر كمستثنى منه صفة قل من هنا متى تقدم ومتى يا أحد خير يمان صفتنا ويالنا يا مستثنى منه يا أحد صفتنا واضح ما جاءني المتانيم أحد عندي سو خير منك سانل يا خير لا أحد إنه صفة مهنا بلن إلا خير سانا متى يا أحد صفة مستثنى ونامتان مهال باتشرو بين الصفة والموصوف ألقى قبته متى مستثنى من يهون الزلاي واضح قدي يسالفنا مسألة لما تنسل قران ملحد صفتنا موصوف عند نغر ناچو ብለናል
ሲፈትና መውሱፍ መካከል አይለይም እንዳንድ ናቸው ምናምን የሚል ስላሳለፍ በእነዛ ሰዎች አባባል አሁን ሶስት አቅዋሎች ሊያመጣ ነው ተዛም በላይ ሊሆኑ ይችላሉ እናይና እንዳንድ ነገር ናቸው ካል የቅድሙን ነው ሁክም ምን ይዘው ከሙስተስና ምንሁ ሲቀደም ዋጅበል ምንድነው ብለናል ዋጅበል ነስብ ስላልና አሁንም ሲፈትና መውሱፍ እንዳንድ ነገሮች ናቸው ካል ምንድነው ምንለው ኢላ ዘይዱን አይቻልም ልንለው ኢላ ዘይደን ነው ሲፈትና መውሱፍ አንድ ናቸው የሚሉ ሰዎች طيب ይሄ ከሆነ አሉ ልብ በሉ አቅዋሎችን ما جاءني أحد إلا زيد خير منك فمذهب سيبويه يا إمام عبابال قالوا يساتشوا أكهات جواز الإتباع بدلا واضح كأحد من هنا إلا زيد بدل هنا إتباعوا متشالون والو እንግዲህ بدل البعد من الكل ነው ብለን ብዙ ጊዜ ስላሳለፍ ተከራሩ ብዙ እንትን አይደል ስለዚህ بدل ሆኖ ኢትባዑ ይቻላል احد لجاء ምንድነው من حيث الموقع فاعل አይደል ما جاءني احد فاعل ነው الا زيد متبع ሆኖ بدل ሆኖ لاحد مرفع ይቻላል የሚል መذهب አላቸው ሲበወይ ይሃሉ والنصب على الاستثناء ما جاءني احد الا زيد ይቻላል على كلامه من دين سلهنا يا شباب تامنه غير المجب سلهنا أو إبدالهم يتشالان نصب على الاستثناء يتشالان سنة أصدقين فهلتم مبقاتات شوقا والإتباع عنده أرجح إتباع بدل أرجو إتباع ما رجوه زيد أحد إتباع أرجن لأحد مرفع أرجح نوالو لمن مكناية سيامته للمشاكلة سلم من مساس أحد فاعلنا بلنال إعراب رفعنه إلا زيد سنل صفته يمثلوال انتنا بدله إعرابه من هنا رفعه هنا خير ملوم بنعت النت وبصفة النت سوستم عندي مسمر الزوي قوازال مشاكلة سلالبت اتباع وارجحنا وعلو يسات شواب بابا يا عندك أولى للنلون وعند المازني وده بني مازن تنسبونه يلالو أبو علي المازني أبو علي سايون أبو عثمان المازني ساتشو ذني دقمو وجوب النصب ما جاءني أحد إلا زيدا خير من كانوا يبالوا انجي إلا زيدنا يتشالم إلا شو قدم يالكتنا يا شباب لأن تقدمه من دنا يالوت إلا يامتو لأن تقدمه على الصفة كتقدمه على الموصوف صفتنا موصوف عندي سلهونه كمستثنى منه بيقدم واجب النصب ነው እንዳልን ሁሉ አሁንም ከصفት መቀደሙ ከመውሱፍ እንደመቀደሙ ነው አሉ ይሄ ማን ያልናቸው ሰውዬ ናቸው أبو عثمان المازني وعند المبرد أبو العباس بالالو يلالو اختياره بعكس قولي سيبوي اتباعوا يتشالال استثناء باستثناء ما نسب يتشالال اتباعوا او ارجحوا بلو نبر سيبوي ይሄኛው ሰውዬ ደግሞ اتباعوا ይቻላል نسبوا على الاستثناء يتشالال ارجحوا የትኛው ነው مختار النسب على الاستثناء واجب አይደለም ግን يختار نسبه وعند ابن مالك استواؤهما ይሄኛው ሰውዬ ደግሞ ምን አሉ እንግዲህ ወደ ሁለቱም አይተዋል ይሄ ሰውዬ እንደኛ استثناء ታም መሆኑን በማየት ከሙስተثنا منه አለመቀደሙን በማየት መነሰቡ አይደል የሚሆነው በይነ الصفه والموصوف መግባቱን በማየት ደግሞ ኢብዳሉም ይቻላል ሊሉ ነው ስለዚህ ሁለቱም ሙስተዊ ጠረፈይን ናቸው አንዱን አናረጅህም አሉና ይሄ ሙስተثنا ከሙስተثنا منه ቀድሞ ከመጣ واجب النصب መሆኑን አስለመዱን من صفة المستثنى منه ከቀደመ የተባሉትን ሶስት ቀውሎች አብረው አስተማሩ ስለዚህ እስካሁን ኢላም ብቻ ነው የዘከሩት የሰውያቸው ስድስት ዘክረዋል ብለዋል ሙአሊፍ ወሻሪሑ እኛ ደግሞ ስንት ነው የዘከሩት ብለናል አዎ ስንናያለን እስካሁን ኢላን ብቻ ነው የዘከሩት ወደ ሌሎቹ ሊገቡ ነው
وإن تكن مستثنيا بما عدا وما خلا أو ليس فانصب أبدا تقول جاءوا ما عدا محمدا وما خلا عمرا وليس أحمدا أحمد لا يالتشو ألف انقدر لي طلاق الفم ነው እንጂ ስለማይነወን عوض عن التنوين አንላት أي ስለዚህ واستثني صاحب الخلاصة የሚሉትን ካሁን በፊትም ይያሉ واستثني ناصبا بليس وخلا وبعدا وبيكون بعد لا وجرور بسابق يكون إن تريد ما كللت ነው وبعد منصب وانجرار قد يرد አሁን ሸርሁ ላይ እንቀራዋለን ማያለች بلغة قليلة لتجرر ይችላል ما بعد خلا وعدا ይላል وحيث جر فهما حرفان كما هما إن نصبا فعلان وكخلا حاشا ولا تصحبهما وقيل حاشا وحاشا فاحفظهما እንግዲህ حاشا ላይ ሶስት ሉጋ ያመጣሉ ሁለቱም ላይ አሊፍ ገብቶ حاشا ወይ ደግሞ حاشا የመጨረሻይቱ አሊፍ ተጥላ ወይ ደግሞ حاشا የመጀመሪያይቱ ተጥላ حاشا وقيل حاشا وحاشا فاحفظهما እና የሙስተስና የነዚህን አሁን ያልናቸውን ሙስተስና ሁክሞች ሊነግሩን ነው وإن تكون مستثنيا بما عدا وما خلا أو ليس ስንት ዘከሩ አሁን እዚህ ላይ ሶስት አንድ ስንጨምርበት አራት የቀረችው ወደፊት ትመጣለች طيب إذا استثنيت بما خلا وما عدا وجب نصب المستثنى بهما بما خلانا بما عدا مستثنون منصب الدلال على أنه مفعول به مفعول به هنا إن الصبات لتعين فعليتهما بعدما ما كجباتشباتشو حرف اللي هو سلما يشيلو فعل ما هناتشو سلمي قد سلمي هون كالنص بها لا يمت أو مستثنى بما عدانا بما خلا منصبنا ومي هونوت لأن ما المصدرية لا يليها حرف جر ما المصدرية حرف الجر من أي لا تميلنا أي قبابات أي لا تقاتل حرف الجر لا ما نقبتنا في متى يتلمد يا شباب طيب وفاعلهما فاعل ما خلا وما عدا ضمير عائد ما خلا سنل واجب الاستتار هنا ضمير الله بلنا ضمير هنا استتار من دنا بلنا يا شباب واجبنا عائد إلى البعض المفهوم من الكل السابق እንግዲህ جاءوا سنل ይሄ ኩል ይባላል ዋው ሙስተثنى منه ما عدا سنل ما عدا ውስጥ ሆ አለ ይሄ ሆ የሚመለሰው الى البعض المفهوم من الكل السابق الكل السابق የሚለው ማንን ነው ሙስተثنى منه ነው ከሙስተثنى منه የታወቀ بعض አለ ወደዛ ነው የሚመለሰው طيب وجوز بعضهم جر المستثنى بهما ما قبتاباتشو يال راس عدانا خلا مستثنى بهما مجرروا يتشالال يالو قالوا جرمنا ربعي كسائنا أبو علي الفارسي بن جني قطرالو يهنن كابقو يبالال لكن بزوم كان بيهونو سوچو أبابالاتشون አይወዱትም አይማዋት ለምንድን የበቃው على تقدير ما زائدة እንግዲህ كحرف الجر بفيت قبتا من دلته هنا يا شباب ما جاءوا ما عدا محمد للنر اجتماع من دنات زائدة عدا من دن هونت حرف الجر تحرف الجر بهلا ما مجمره يستقرا طيب وهو شاذ يا بابال بتام في غاية الشذوذ لأنه شاذ هنبت المكنايات سناقروا أي شأن لم يعهد زيادة ما قبل حرف الجر ما كحرف الجر بفت مقدم مجمروا يتلمد نقر عيدا لمنا وإنما عهدت بعده ما متجمروا كمان بهلا نون كحرف الجر بهلا صلفنا الحروف الجر لاي وبعد من وعن وباء زدما فلم يعوق عن عمل قد علم قرآن سنقرأ عما قليل لا يصبحن نادمين فبما رحمة من الله لنت لهم مما خطيئاتهم أغرقوا سلازة كمين كعن باء
فبما ከነሱ በኋላ መጨመሩ የተለመደ ነው እንደውም ተጨምሮ ምን ያረግም ብለናል عملን አይከለክልም فلم يعق عن عمل قد علم ከካፍና ከሩበ በኋላ ከሆነ አብዛኛውን ይከለክላል ብለናል ማ ከተጨመረ ስለዚህ نعم አሁን ያሉት አባባል እነዛውን የዘከርናቸው ማ ዓዳ ላይና ኸላ ላይ ገብተው መጀረራቸው ሙስተትና መጀረሩ በጣም في غاية الشذوذ ነው በሻዝ ላይ ደግሞ ይሄው ሰውዬ መትን ላይ ያመጡልናል ያ ሸባ اتبع الاصل ምንድን ይላሉ الحديث ودع ما شذ اتبع الاصل أنن سوتهم في الأحكام الشرعية يا شباب جمهورات أبابا الكتاب والسنة ميلوني تونا عند نوادر نجار أمتتو ያንን ምንም ያረጉ ሰዎች አሉ አስል አርገው በዛ ላይ ፈትዋ የሚያረጉ ሰዎች አሉ فيضلون ويضلون እዚህም ቃዒዳው ቀዋዒድም ላይ የሚያዘው ጃዳው ጅምሁሮች ያሉበትና ማስረጃ ያለው አባባል ነው የሚያዘው ነው የምንለው طيب وموضع ما وصلتها አሁን ሊነግሩን ነው እንግዲህ ማዓዳ ሙሐመድን ما خلا عمرا እያልን ስንል ደግሞ ይችማ እንግዲህ موصل حرفيه ናት የሳና የሲላዋ ቦታ አሉ نصب بلا خلاف بين الائمه يخالفون في محل نصب መሆኑ ታለ መخالف نصب ነው አሉ محሉ እንግዲህ ጃኡ ታምነው ምንድነው እንለዋለን ይሄን ሙጀብም ነው ታምነው ሙጀብ ነው ما عدا محمدا ይሄማ موصل حرفي ነው ይያልን ነው መስደሪያ عدا فاعلون ይዞ ሲላ ይሆናል ለማ ይሄማ ወሲለቱሃ محلها نصب በመሆኑ ላይ አይخالفوም አሉ وانما الخلاف هل هو على الحال او الظرفيه على حذف مضاف زلا يخالفال እንግዲህ ما عدا محمد يتنصبው باسم الفاعل تزور على الحالية ነው የተነሰበው ወይስ على حذف المضاف ظرف የተጣላለ ظرف الزمان መስደሩ ወደ መስደር ተጠግቶ ነበር ያ ظرፉ ተጥሎ መስደሩ ስቦታ ተክቶ على الظرفية ነው የተነሰበው ወይ على الحالية በሚለው በዚህ ነው የሚخالፉት እንጂ في موضع نصب በመሆኑ አይخالፉም አሉ فتقدير جاءوا ما عدا محمدا مثلا قالوا ايه جاءوا ما عدا محمدا ያለው ለምሳሌ ያህል ስንቀድረው ምንድነው ምንለው አሉ አይ ሙጃዊዚና ሙሐመዳን ምን በሚሉት ሰዎች ነው ያከበው ሐል ነው በሚሉት ሰዎች جاءوا مجاوزين محمدا او وقت مجاوزتهم محمدا ይሄ ደግሞ منصوب على الظرفيه على حذف المضاف بملوا السوج جاءوا وقت مجاوزتهم محمدا وهو المعتمد بعض الناس معتمد ይሄኛው ነው ይላሉ ሁለተኛው ለምን ظرف الزمان ተጥሎ መስደር ظرف الزمانን ተክቶ መምጣት በጣም ብዙ ነው ይላሉ في كلام العرب ስለዚህ حمل የምናደርገውኛ على الكثير ነው እና معتمد ይሄኛው ቀውል ነው በማለት ያስቀመጡ ሰዎች አሉ ስለዚህ የማዓዳና የማኸላን ሙስተትና በዚህ አሳለፉልን واما المستثنى بليس او ليس سلال الزهم ላይ نحو جاءوا ليس احمد ያለውን ይመስል فهو واجب النصب مستثنى بليس واجب النصب ነው رفع የሚባል እዛ ላይ የለም ለምን لانه خبرها ليس እንግዲህ من اخوات ما الناس بلنا من اخوات كانت ترفع الاسم تنصب الخبر ስለዚህ አሁን جاءوا ليس ስሙ እዚህ ላይ ወአለይኩም ሰላም مستتر ነው واجب الاستتار ነው احمد خبرها ነው منصوب ولم ينون للعالميه وزن الفعل ስለዚህ متن ላይ وليس احمد ከተንዊን የተለገለበጠች አሊፍ አይደለችም ያልነው ለዛ ነው واسمها ضمير مستتر فيها ليس عائد استتار واجب ነው ብለናል على البعض المفهوم من الكل السابق እንግዲህ ሳቸው ባረጀሁት እየሄዱ ነው እንጂ አለዛ አይድነት በሌላም ላይ ነው የሚሏል አይ ليس هو ለበባው ቢዘህር ኑሮ ነው አይዘህር استتارو ምንድነው ይያልን ነው አይደለም ዋጅብ ነው አይባልም ግን ተቅዲራን
ببال أي ليس هو أي بعض الجائين أحمد ليس هو بقدره نوالو يهون معنى دقمه إلى الكل السابق إلى من دنالو عائد على البعد المفهوم من الكل السابق مالت ليس بعض الجائين أحمد مالت نوابالو والو واختلف في جملة الاستثناء يدقمه للتنيا مسألة ليلة استطراد ما خلا كذا سنن ويدقمه ليس سنن من ياغنين جملة ياغنين كون يا مصدر كهونه بحالا ያለው እሱ ላይ ያሳልፈናል አማ ሲላዋን ይዛ ምን እንደምትሆን على الحال ነው على الظرفيه ነው የምንሰበው እሱን አሳልፈናል جملة الاستثناء مستثنى جملة ሆኖ ሲመጣ ግን ان لا يكون ان ليسن የመሰለ جملة الاستثناء محل ምንድነው ሊخالፉ ነው واختلف في جملة الاستثناء هل لها محل علات اللاتم تليايو فقيل محلها نصب على الحالية يالوالو محل الله وقيل لا محل لها لأنها مستأنفة مالت يا شباب مستأنفة مالت من حيث الإعراب لمثال جاء فعل ماضي نو نعم واو فاعلنا ليس من أرجنات على النقدي من أدوات الاستثناء أرجنات هو سمع أحمد خبرانه بلنا ليس مع اسمها وخبرها من النلال مستأنفانه من حيث الإعراب موقع يلاتم وإن كانت مرتبطة من حيث المعنى بما قبلها استثناءه يالنه بمعنى ما قبله ارتباط النفي يارجو هذا اللي يسوي من حيث المعنى قل لالفو فاعل الهونج مفعول الهونج من مستأنفة ناتي على سوتش علو وصححه ابن عصفور مستأنفة ناتي ملون الساتشو صحيح نو بلو تالي ومثل ليس لا يكون الذكراتم الحريري لا يكون وبيكون بعد لا يقدمه خلاصة بيكون استثناء منصوب أرجع استثناء أو طبعاً بعد لا يلال سلذ فاكه عند ليسنات لا يكون من لتلنا نحو قام القوم لا يكون زيدا واجب النصب من أيها زيدا سلذ قام القوم كلام من دنو يالنا تامنو مجبنو لا يكون قديم من أدوات الاستثناءات يالونه بحقيقة يكان يناقي صايت مضارع سلواني ترفع الاسم تنسب الخبر نلالا لكن من أدوات الاستثناء كارقنات واسمها ضمير مستتر فيها وجوبا من له يعود إلى بعد المفهوم من الكل السابق لا يكون بعض القائمين من لنلنا زيدا جملة ولا يكون سماننا خبر ونزا ليس لا إندالنا محل اللاتم عندنا تشو ليس قارال وقد تقدم أنه يستثنى بخلا وعدا وحاشا نواصب للمستثنى أو خوافض له حروف الجر لا يهالف لنا خلا إن عدا إن حشا ما كالقباباتشو حاشا لا ولا تصحب ما بلا والقدم قرانو بيت لا ሁለቱም ይቻላል ብለናል ما ካልገባ خلاና عاد حشا ላይ ሊነስቡ ይችላሉ على تقديرها افعالا ሊጀርሩም ይችላሉ على تقديرها حروف جر ይሄንን አሳልፈናል ማን ነው ስሙ حروف الجر ላይ ማለት ነው መለስ ብሎ ማየት قال ابو حيان والافعال التي يستثنى بها لا تقع في المنقطع استثناء المنقطع لاينا ሌላ የሚጨምሩት استثناء المفرغ لاي هي افعال انما عدا انما خلا انما حاشا ان ليس ان لا يكون لا الا معنى تستو لاستثناء من نتقماچو فعلوي استثناء المنقطع لاي አይገኙም وكذلك مفرغም ላይ እንግዲህ ፋይል አላቸው ይያልን ነው ያሰባው ያ ፋይል መርጅ ያስፈልገዋል ስለዚህ منقطع ከሆነ مفرغ ከሆነ مرجع
አይመችም ስለዚህ استثناء المنقطع ላይ በእነዚህ አፍዓሎች استثناء ማውጣት አይቻልም لا يقال مثال ሲያመጡ ما في الدار احد خلا حمارا አይባልም ስለዚህ ይሄ እንግዲህ እሳቸው ተዓቁብ አድርገው የጨመሩት መስአላ ነው ይባላል አቡ ሐያን النحوي የሚባለው ሰውዬ ተርጀማውን ባጭሩም ቢሆን ካሁን በፊት አሳልፈናል نكتفي بهذا والله سبحانه وتعالى أعلم صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد